وفي عظامي ينام برد الحنين، ذلك البرد الذي لا تسربه لنا الشبابيك. ولا يغادرنا بانتهاء فصل الشتاء، ولا يتسلل منا حين نكون تحت أكثر الأغطية دفئا، إنه ذلك البرد الذي تقشعر به أجسادنا كلما تذكرنا تلك الأماكن أو الوجوه أو التفاصيل أو الحكايات. التي كانت لنا يوما وطن أمان، ولسبب ما غابت وغابت.